عاملين ايه؟ خلينا نفكر لحظة كده. هل احنا كلنا شبه بعض؟ هل احنا كلنا تفكيرنا واحد؟ شخصيتنا واحدة؟ طيب برافو. خلينا اسألكوا سؤال أعمق شوية. هو احنا المفروض نبقى شبه بعض؟ نبقى نسخ من بعض؟ برافو. ده حقيقي لأن أصلا طبيعة البشر مختلفين. كل بني آدم مميز عن التاني، وزي ما أحمد قال عنده الفينجر برينت بتاعته المختلفة. عندنا تفكير مختلف، قيم مختلفة، شخصيات مختلفة، حتى تجارب حياتنا مختلفة. فتخيل معايا كده، في عصر التكنولوجيا اللي احنا فيه والذكاء الاصطناعي، لو كل واحد عنده الباركود بتاعه. باركود بيورينا هويته. تفتكر انت الباركود بتاعك اللي بتاع هويتك هيبقى شكله عامل ازاي؟ سؤال كبير صح؟ اصلا ممكن تفكر يعني ايه هوية؟ ويعني ايه الباركود يبين هويتي؟ أسئلة كتيرة قوي، بس قبل ما أجاوبكم عليها تعالوا أقول لكم أول مرة شفت أو عرفت فيها مفهوم الهوية. أنا عشت 10 سنين تقريبا في بلد تانية غير مصر، من سن 5 سنين لسن 14 سنة، يعني أكتر سن مهم في حياة البني آدم. وكمان أنا كنت بتعلم من نظام التعليم منزلي، يعني ما كنتش بقوم الصبح بدري أروح المدرسة وأحضر الفصول وأحضر الحصص. حاجة جميلة جدا صح؟ بس كمان كان ليها، هي فعلا حاجة جميلة، بس كمان كان ليها أثر جانبي مش لطيف. هو إني ما كنتش بحتك بالناس اللي في سني كتير، أو بشكل محدد الناس المختلفة عني. وفجأة في تانية ثانوي عيلتي قررت يلا بينا نرجع مصر. يلا بينا نرجع مصر عشان سالي تاخد ثانوية عامة في مصر. سالي تاخد ثانوية عامة في مصر بعد 10 سنين قاعدة بذاكر من البيت. أنا هدخل المدرسة تاني. طبعا انتوا متخيلين شعوري كان عامل ازاي. كنت قلقانه جدا، متوتره جدا. انا هروح مكان انا ما اعرفش عنه حاجه، هقابل ناس ما اعرفهاش، مش عارفه هعرف اتواصل معاهم بشكل سهل ولا لا. انا فاكره اول سنه ان انا عانيت قوي اني انا اعرف اتاقلم مع المجتمع ده. ما كنتش عمري اتخيل ان الطلاب في السن ده في المجتمع ده يبقى عندهم تصور مختلف، هوايات مختلفه، اسلوب حياه مختلف. أنا كنت هعرف ده منين يعني؟ انا كنت اصلا ما اعرفش ان انا كنت مختلفه غير لما دخلت المدرسه. وبعد شويه مع مرور الوقت ابتديت احس اني انا مش حاسه بالامان اني انا ابقى انا. بس ما كنتش عارفه اعمل ايه. ما كنتش عارفه، محتاره. هل ابقى زي الناس؟ هل انا مش عايزه ابقى البني ادمه اللي بيشاوروا عليها وبيقولوا عليها ان هي دي المختلفه؟ وفي نفس الوقت مش متاكده ان انا ابقى زي بقيه الناس وخلاص. فكرت ادخل جوه القوقعه بتاعتي واقفل على نفسي ومليش دعوه بحد، ما اتعاملش مع حد. بس طبعا ده كان مستحيل، لان انا في الاخر في مدرسه، احنا كلنا في مدرسه واحده، نتعامل مع بعض، نتعاون في مشاريع وفي واجب وغيره. قلت خلاص هعمل زي بقيه الناس وهمشي معاهم، وهبعد عن مبادئي وتقاليدي والحاجات اللي اتربيت عليها. بمعنى اخر، هبعد عن ان انا مين عشان ابقى الناس التانية شكلها ازاي. وبرضه ما عرفتش اعمل كده، لغايه ما في يوم مدرسه بتاعتي كانت بتشرح لي يعني ايه التفكير النقدي، ان ازاي لازم الواحد يستخدم دماغه عشان يعرف يحكم على الاشياء، ويعرف ان هو ياخد قرارات، وان لازم نشوف الحاجه بشكل مختلف، عشان لما نشوف الحاجه بشكل مختلف احنا كمان الحاجه بتختلف. ومن هنا انا قررت اني هفكر في كل حاجه جديده دخلت حياتي، وابتدي احللها، وابتدي افكر هل هي مناسبه لمبادئي اللي اتعلمتها وقيمي واخلاقي ولا لا. وده فتح عيني وخلاني اكثر ادراكا بحاجه مهمه جدا، وهي انا مين وانا املك ايه، اللي هي الهويه. هويه ببساطه معناها انا مين وعايزه غيري يشوفني ازاي. الهويه الشخصيه المنفرده اللي الشخص لاي شخص. ودي مش حاجه واحده، دي حاجات كتير بتتجمع في الشخصيه، في الهويه. ففكرت احطها في بار كود. عارفين البار كود اللي بيبقى فيه ارقام ده ورا كل الحاجات اللي بنشوفها؟ بدل الارقام حطيت حروف.
كل حرف منهم بيعبر عن عنصر من الهوية. فمثلا أول عنصر هو عنصر سواء راجل، سواء أنت كنت راجل أو ست. اللي ينفع للراجل ممكن جدا ما ينفعش للست، وبالعكس. الدين والمعتقدات الدينية تاني عنصر مهم قوي في الهوية، لأن الدين اللي بيقول لنا نعمل إيه وما نعملش إيه، ونقول إيه وما نقولش إيه. السن عنصر تاني للهوية بتاعتي، لأن اللي يمشي لطفل صغير ما يمشيش مع حد كبير، والمناسب لشخص كبير في سن معين ممكن جدا ما يناسبش لشخص صغير. البيئة اللي احنا عايشين فيها، مستوى الاجتماعي اللي انت فيه، كل ده بيأثر على الهوية. كمان شخصيتك، دوافعك، الحاجات اللي بتحب تعملها، الشغف بتاعك بيميزك عن غيرك. القيم اللي اتعلمناها من أهالينا، زي مثلا احترام الكبير، مساعدة الغير، ان احنا نبقى لطاف مع الناس، ان احنا ما نستخدمش ألفاظ بذيئة. كل ده في الباركود ده بيشكل الهوية بتاعتنا. فقررت اني انا هسكان الباركود بتاعي بتاع هويتي كل مرة اجي عايزة افهم حاجة او عايزة احلل حاجة. فبقيت اسأل نفسي، هل اسلوب الحياة ده مناسب لشخصيتي اللي انا عايزة ابقاها؟ هل اسلوب الحياة ده مناسب لسني؟ مناسب ليا انا كبنت؟ هل بيعكس القيم اللي انا اتربيت عليها؟ هل بيعكس مجتمعي اللي انا جاية منه؟ ولما عملت كده لقيت كمان ان في حاجات كتير حوالينا بتأثر على شخصيتنا، منها العيلة اللي انت جاي منها، منها البلد بثقافتها بتراثها بلغتها، منها الشغل او المدرسة اللي بتروح لها، ومنها كمان الأصدقاء اللي حواليك. هم بيساعد، كل ده بيساعد في تشكيل هويتك، ويا إما بالسلب يا إما بالإيجاب. من الحاجات المهمة جدا اللي برضو بتحاول ان هي بتأثر على الشخصية هي الميديا. دلوقتي وسائل التواصل الاجتماعي قربت الناس جدا من بعضها، والنت والتكنولوجيا بقت في ساعة واحدة أنا ممكن أروح أي بلد تانية، في ثواني أنا ممكن أتواصل مع حد تاني في بلد تانية. فالحدود اتشالت بين الناس، وبقيت القريب أو البعيد اختلف بالنسبة للناس، وبقينا مفتوحين على ثقافات كتير، معلومات كتير، وحاجات واختيارات كتير. كل ده أثر على إن إحنا بنشوف نفسنا إزاي. ما بقيناش بس بنشوف نفسنا بعينينا إحنا، ولا حتى بعينين الناس اللي في مجتمعنا، بقينا بنشوفها بعينين عالمية، عينين مجتمع عالمي بيشوف الآخر هو المقياس، هو النموذج الصح، ولازم نتبعه، وأي حد تاني ما يعملش كده يبقى منتقد. وكانت إيه النتيجة؟ هويات كتير ابتدت تختفي، وناس كتير ابتدت إن هي ما تعرفش الهوية بتاعتها بشكل واضح. فمثلا على سبيل المثال، كام حد دلوقتي، ناس كتير بيستخدموا الفرانكو وابتدوا ينسوا يعني ايه عربي ويستخدموا العربي. كام حد هنا بيستخدم فرانكو يا جماعة؟ ما شاء الله. طب كم حد بيستخدم عربي؟ برافو، حلو قوي، ما شاء الله. حتى الأكل المصري الأصيل بعض الناس بقت بتسميه بأسماء تانية. بصوا كده، تفتكروا ايه ده؟ لا، ده مش برجر، ده أكل مصري أصيل بناكله كل يوم الصبح، طعمية، بس بيسموه دلوقتي ايه؟ جرين برجر. حتى الملوخية بقت جرين سوب. تفتكروا الزلابية اسمها ايه بقى؟ للأسف مش زلابية، جولد دونت. حتى الزلابية بقى اسمها جولد دونت، وممكن نعد كمان وكمان وكمان. الفكرة كلها اني انا مش جاية النهاردة اقول لكم اقفلوا على نفسكم في الفقاعة وابعدوا جدا عن كل الكلام ده، لان ده ما مشيش معايا زمان في المدرسة. ولا جاية اقول لكم امشوا مع الناس واعملوا زيهم وما تفكروش في حاجة، لان كمان ده مش صح. كل اللي طالباه ان احنا نفلتر الحاجات اللي حوالينا، نبتدي نفكر فيها ونختار الحاجات المناسبة لينا اللي تمشي معانا، تمشي مع هويتنا، نقدر ناخدها تفيدنا وتستفيد منها، وفي نفس الوقت نحافظ على هويتنا. سامعة حد ورا خالص واقف عمال يقول لي بس أنا لو عملت كده أنا مش هبقى متقدم، مش هبقى زي بقية الناس، مش هبقى ناجح. بس ده مش حقيقي. عندنا أمثلة كتيرة جدا في حياتنا لناس نجحت وبقت مشهورة وحافظت على هويتها.
وامثله كتيره لبلاد بقت متقدمه جدا وبرضه حافظوا على هويتهم. عندك مثلا المانيا. المانيا من اكتر البلاد تقدما في العالم، زي امريكا وروسيا والصين واليابان، واقوى بلد في اوروبا. المانيا بلد متقدمه وقويه، والالمان عرفوا يحافظوا على هويتهم. في مقابله من المقابلات سالوا الالمان، قالوا لهم ايه تاثير الناس اللي بتيجي على المانيا على الهويه الالمانيه؟ تفتكروا كان ردهم ايه؟ 83% من الالمان قالوا لهم ان الناس اللي بتيجي من بره هم اللي لازم يتاقلموا على الثقافه الالمانيه والهويه واللغه الالمانيه. فانت النهارده لو رايح تدرس في المانيا او تشتغل او تعيش هناك، لازم تتعلم اللغه الالمانيه وتتعلم الثقافه الالمانيه. فما فيش تعارض ما بين انك تبقى متمدين او متحدث او متقدم وناجح، وبين ان انت تحافظ على هويتك. آن الأوان يا جماعة ان احنا نفكر بشكل فعلا تحليلي في هويتنا واحنا مين. نفكر بشكل تحليلي، وكل ما نفكر ونعرف احنا مين هنبقى اقوى، ويبقى ثقتنا في نفسنا تزيد، ونعرف قيمة نفسنا اكتر، ونحمي نفسنا من كل الحاجات اللي موجودة في المجتمع. ونسأل نفسنا السؤال اللي كنا بنسأله في اول التوك: لو كل واحد مننا عنده باركود، انت الباركود بتاعك ايه؟ وخد بالك، كلامك وتصرفاتك بتأثر على اختياراتك، واختياراتك بتشكل هويتك. فاختار كويس قوي هتحط ايه في هويتك، ودايما دايما دايما scan your identity barcode. شكرا.